لا ما هو انت لازم تتفرج على الفيديو ده عشان لو القدر لو وقعت في موقف زي اللي احنا فيه ده تعرف تتصرف. قبل المنيا ب 20 كيلو بالظبط العربيه قررت ان هي تعطل حالا، وده طبعا مش بسبب الحسد خالص خالص، مفيش حد حسدنا. اخيرا تصرخ مهما تصرخ ولا حد هيسمع. او اللي كتب الاغنيه دي كان في نفس الموقف اللي انا فيه ده حاليا على الصحراوي ما بيني وما بين المنيا 20 كيلو بالظبط. الساعه 3:30 فجرا، احنا متعطلين هنا كده. لما بقى يفتح لنا بقى اي حد، اي ميكانيكي، اي حد يجي يشدني بس من هنا كده يروح. انا قاعد في العربيه، الحقوني اغيثونا، انا تعبان يا احمد. نام. طب وبعدين نام؟ ايه الحل اللي كان غايب مني؟ اغيثونا. عشان الحوار مفيش خالص. انا كمان ساعه بالظبط لو مفيش حد جه نجدنا من اللي احنا فيه ده هطلع رص طوب على الطريق بالعرض، ويا يمشونا معاهم يا نقف كلنا. انا بلغتك يعني انت خلاص قررت تنام وتسيبني. هي دي الاخوه. الساعه دلوقتي 10، انا في التجديره دي من الساعه 2:30. زي ما بنشوف الحلو كده مع بعض في قلب الصفحه بقى، ونشوف الوحش مع بعض برضه، ما عنديش اي مشكله. حوالي 48 ساعة واحنا صايمين في عز الحر ده. حاجات كتير ما كناش عاملين حسابها معانا المفروض ان هي تكون في العربية، بس الحمد لله ربنا سترها يعني. اخيرا وصلنا لحد ميكانيكي جه يشوف العربية، ويا ريته ما جه. حرفيا الشخص ده ما تتعاملش معاه في حياتك. بص قبل المنيا ب 20 كيلو بالظبط كده في هناك ميكانيكي اسمه صليبة، اوعى تتعامل معاه واوعى تروح. ستر ربنا بس كده، والحمد لله ان احنا لحقنا قبل ما يبوظ العربيه، وطلبنا حد تاني وجالنا، ده اللي اخرنا جدا على الطريق. بس الحمد لله ربنا وقف ولاد الحلال معانا. هو البني ادم ده محدش يتعامل معاه خالص، هو اللي مشغله. كلمتين محشورين في زوري وكان لازم اقولهم الصراحه يعني، ما انا مش هكمل الفيديو للاخر عشان هتشوف بقى الجدعان على حق. اتعلمت ايه من السفريه دي؟ يبقى معاك كوريكين 3 في العربيه بعجلهم، ويكون معاك ميكانيكي، ده تبقى واخده تبني، اكل شرب نوم معيشه سكن كل حاجه. طبعا ما كانش فيه اي شبكه، ما كانش فيه اي وسيله لاي حاجه، ولا ترفيه ولا نت ولا مكالمات ولا اي حاجه من الكلام ده خالص. هو حل واحد بس، اقعد ادعي بقى كده ورا قرآن عشان ربنا يفرج عليك. الحمد لله يعني ربنا كرمنا بناس وقفت معانا وقفة رجاله. الفيديو ده معمول ليهم اساسا يعني، ده السبب الرئيسي عشان بس اشكرهم كده، وربنا ما يوقع حد في موقف زي ده خالص. طبعا قبل ما العربيه تعطل احنا شفنا الموت بعينينا، بس الحمد لله يعني. الساعه 1 ظهر، مفيش حد يخرجنا من اللي احنا فيه ده. بعتنا نجيب ميكانيكي تاني، المسافة ما بيننا وبينه مش أقل من 1.5 ساعة، والحمد لله إن هو وصل بعد عناء كبير. بعد ما أنا سحت طبعا في الشمس زي ما انتم شايفين، درجة الحرارة رفعت في الوقت ده بشكل فظيع. الأيام اللي عدت من رمضان كوم، واليومين دول حرفيا برمضان كله كده. طبعا صوتي بايظ خالص، أخدت دور البرد التمام بعد اللي عملته في نفسي ده، بس الحمد لله يعني. درجة الحرارة 90، يوم اديله 10 من 10. لازم تشوفوا لنا حل. طيب هموت من الحر، انا مستني ميكانيكي بقاله ساعتين ما جاش، ومعايا شغل الصبح ومش عارف اعمل ايه. فاضل لي تكه وهفطر. خير في صحراوي بقى، حياه قد كده قد كده. الراجل وصل اخيرا والحمد لله. لحسن الحظ ان احنا وقعنا في ايد اشطر صنايعي في صمنلوط. خدنا العربيه طبعا مربوطه في الحبل زي ما انتم شايفين، دخلنا بقى صمنلوط عند الورشه بتاعت الاسطى بسام. حرفيا بصوا انا هسيب لكم الرقم بتاعه تحت الفيديو ده. الراجل حرفيا ساب الشغل اللي في ايده كله، ما فضيش غير العربيه بتاعتنا، والحمد لله يعني. اما احنا بالواجب وبزياده، وكمان مع الناس اللي احنا رحنا لها علشان نخلص اي حاجه في اي حاجه بره بالحاجات اللي احنا اشتريناها بكل ده، وقف جنبنا. ده طبعا الحساب غير حسابات تانية كتير الحمد لله. اما الشخص اللي انتوا شايفينه ده حرفيا خدنا من على الطريق هناك، ما سبناش لغايه ما روحنا بيتنا. تعب معانا جدا في كل المشاوير اللي احنا رحناها، حتى الفطار عزمنا وما رضاش نخلينا نحاسب. والله حرفيا والله يا جدعان المواقف اللي زي دي هي اللي بتبين معادن الناس. الراجل ده محمد جمال حبيبي واخويا، حرفيا ما سبناش خالص. كل سنه وانت طيب وبخير. وهسيب لكم رقم الراجل ده، شغال في كل انواع الاسمده والمبيدات اللي تحتاجها في الارض بتاعتك او اي حاجه حد تعرفه ولا كده، اتواصل معاه. اكلنا في المكان الجميل ده. كان نفسي لو معايا وقت شويه ان انا الف في المنيا، بس يعني الحمد لله ان شاء الله لنا زياره تانية باذن الله يعني.
هنا خلاص بقى بعد يوم ونص طوال جدا الحمد لله الأسطى بسام خلاص خلص العربية كده. وكل الناس اللي وقفت في ظهر هسيب لكم كل الأرقام بتاعتهم تحت في الكومنتات، يا ريت بس الناس تخش تفرحهم والله بأي كلمة كويسة، الناس دي تستاهل كل خير. احتجت أي أسمدة أو مبيدات تخص الأرض بتاعتك خش تواصل مع محمد هسيب لك رقمه، أو الأسطى بسام برضه في أي حاجة تخص العربية، حاجة كفاءة والله. أخيرا وصلنا بوابة المنيا، طلعت طبعا أروق العربية بعد اللي حصل فيها كده، وقول ما شاء الله وكل سنة وأنتم طيبين وبخير، وأشوفكم في فيديو جديد أحسن من كده.